ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. الفيديو ده ان شاء الله هيكون اول فيديو لينا في فيديوهات السمري، وفيديوهات السمري دي هتكون فيديو بينزل لحضرتك بعد كل حصة بنلخص فيه كل اللي قلناه في الحصة. وفي الفيديو ده ان شاء الله هنلخص كل اللي قلناه في الحصة الاولى. في اول حصة لينا اتكلمنا عن حاجة اسمها الميجرمنت بروسيس او الفيزيكال ميجرمنت. طب يعني ايه كلمة فيزيكال ميجرمنت؟ معناها ان انا اكون بقيس حاجة، سواء بقيس الطول او بقيس الوزن او بقيس الوقت. وخدنا اكزامبل على كده لما جبت لك القلم الرصاص ده وطلبت منك انك تقيس لي اللينس بتاعه. ببساطة كل اللي احنا عملناه ان احنا جبنا القلم وجبنا جنبه مسطرة، وابتدينا نعمل عملية مقارنة، عملية comparing ما بين حاجة انا عارف طولها واللي هي المسطرة، وحاجة تانية انا مش عارف طولها واللي هو القلم. known quantity و unknown quantity. عملت بين الاتنين compare، فببساطة قدرت اعرف ان اللينس بتاع القلم عبارة عن 9 سنتيمتر. اهو اللي احنا عملناه ده يعتبر physical measurement. يبقى احنا كده لازم ناخد بالنا من حاجة مهمة، ان انا عشان اعمل physical measurement لازم اكون عارف 3 حاجات مهمين. طب ايه هما الثلاث حاجات دول؟ اول حاجة هي الفيزيكال كوانتيتي، الحاجة اللي انا اصلا بقيسها. وتاني حاجة هي الميجرنج تول، الحاجة اللي انا بقيس بيها، الاداة اللي انا بقيس بيها. وتالت حاجة هي الميجرنج يونت او الوحدة اللي انا بقيس بيها. في الاكزامبل اللي احنا لسه واخدينه ده، الفيزيكال كوانتيتي كانت هي اللينس، الطول اللي انا بقيسه. طب والميجرنج تول، الاداه اللي انا قست بيها كانت الرولر. طب والميجرنج يونت، الميجرنج يونت كانت عندي هنا هي السنتيمتر. يبقى تاني كده 3 حاجات اساسيه لازم اكون عارفهم في اي فيزيكال ميجرمنت. تعال نتكلم عن كل واحده في الثلاثه لوحدها. وهنبتدي باول حاجه وهي الفيزيكال كوانتيتي. قلت لك ان عندي نوعين اساسيين من الكوانتيتيز، وهم النوع اسمه فاندامنتال والتاني اسمه ديرايفد. الفاندامنتال هم الاصل والديرايفد هم المعمول. طب ليه يا مستر بتقول على الفاندامنتال هم الاصل والديرايفد هم اللي معمول؟ ببساطه لان الفاندامنتالز دول زي اللانس، زي الماس، زي التايم. حاجات ما اقدرش اعبر عنها بفيزيكال كوانتيتيز تانية. يعني مثلا ما اقدرش اجي اشيل اللينس واحط بداله قانون، او اشيل الماس واحط بداله القانون بتاعه، او اشيل التايم واحط بداله القانون بتاعه. لينس ايكوال لينس، والماس ايكوال ماس، والتايم ايكوال تايم. الحاجات دي ما اقدرش اعبر عنها بفيزيكال كوانتيتيز تانية. فهتلاقيني في الديفينيشن بقول لك they are physical quantities that can't be defined in terms of other physical quantities. ما اقدرش اشيلهم واحط حاجة تانية. على عكس الديرايفد او الحاجات اللي بقول عليها معموله. يعني ايه كلمه معمول؟ يعني اقدر اشيله واحط بداله فيزيكال كوانتيتيز تانية، اقدر اعبر عنه بفيزيكال كوانتيتيز تانية. فهتلاقي في الديفينيشن بقول لك they are physical quantities that can be defined in terms of other physical quantities. زي مين؟ زي الفوليوم وزي الفيلوسيتي. كلنا عارفين ان الفوليوم بتاع الكيوبويد بيساوي length في width في height. يعني انا اقدر اشيل الفوليوم واحط لك بدلها length في width في height. وكلنا كمان عارفين ان قانون الفيلوسيتي بيساوي دي اوفر تي. يعني انا اقدر اشيل لك الفيلوسيتي واحط بدلها دي اوفر تي. اقدر اشيل الفيزيكال كوانتيتي واعبر عنها بفيزيكال كوانتيتيز تانيين، فعشان كده بسميها ديرايفد او بسميها المعمول. تاني حاجة عاوزين نتكلم عليها وهي الميجرنج تولز او الحاجات اللي انا بقيس بيها. واتفقت معاك ان الحاجات اللي بقيس بيها دي بتختلف على حسب الكوانتيتي اللي انا بقيسها. يعني مثلا لو بقيس لينس، خدنا فور اكزامبلز نقيس بيهم اللينس. اولهم كان الميتر تيب، وقلت لك ان الميتر تيب ده انا اقدر اقيس بيه اطوال كبيره، زي ما اقيس مثلا ابعاد اوضه او اقيس طول باب، اقدر استخدم فيه الميتر تيب. ممكن كمان نستخدم الرولر في ان احنا نقيس طول القلم او طول الكتاب، طول اصغر شويه من الميتر تيب. وبعد كده اتكلمنا عن الفيرنير كاليبر، وقلت لك ان هي تقدر تقيس لي الدايمتر بتاع بنسل او دايمتر بتاع سمول سفير، وبتقدر تقيسه لي بدقه، وهنعرف ازاي الكلام ده بعد شويه. اما اخر حاجه معانا وهي المايكروميتر، وده اكتر حاجه بتقدر تقيس لي اطوال صغيره. يعني مثلا يقدر يقيس سمك الورقه او سمك السلك النحاس. تخيل يقدر يقيس سمك الورقه، المايكروميتر يقدر يقيس سمك الورقه. تعالى بقى نتكلم شويه عن الفيرنير كاليبر دي. اتفقت معاك ان الفيرنير كاليبر دي بتتكون من جزئين. جزء ثابت بسميه فيكسد سكيل، ال1 ديفيجن فيه بتساوي 1 ملم. 1 ديفيجن دي هي الطول اللي ما بين كل شرطتين صغيرين على الفيكسد سكيل. اهو الطول اللي ما بين كل شرطتين صغيرين في الفيكسد سكيل عبارة عن 1 ملم. طب والجزء التاني اللي في الفيرنير كاليبر بيتحرك، بيعمل سلايدنج، علشان كده بسميه سلايدنج سكيل. اهو اتفرج معايا كده زي ما هو باين، بيعمل سلايدنج على الفيكسد سكيل
علشان كده بسميه sliding scale. اهو ال1 division بقى في السلايدنج سكيل ده عبارة عن 0.9 ملم بس، الفرق ما بين كل شرطتين صغيرين 0.9 ملم بس. طب الفيرنير كاليبر دي بنستخدمها ازاي؟ بنقيس بيها ازاي؟ تعال نشوف. لو جبت لك مثلا سمول سفير زي اللي قدامك دي وقلت لك ان احنا عايزين نقيس الديامتر بتاعها، هنعمل الكلام ده ازاي؟ ببساطة كل اللي هنعمله ان احنا هنمسك السفير دي ونحطها ما بين سنين الفيرنير كاليبر وبعدين نقفل عليها، وبعد كده هنبتدي ناخد قراياتنا. تعالى بس كده نكبر الصورة شوية علشان نعرف نشوف التفاصيل بتاعتها. اللينس اللي هتقيسه الفيرنير كاليبر دي اتفقت معاك ان احنا هنعمل له قانون صغير علشان نعرف بيتقيس ازاي. القانون ده بيقول لي ان اللينس ايكوال اكس كبيره بلس اكس صغيره. مين الاكس الكبيره ومين الاكس الصغيره؟ الاكس الكبيره هي الطول لحد الشرطه اللي قبل الزيرو بتاع السلايدنج سكيل. فلو جينا كده نجيب اللينس بالظبط هنعمل ايه؟ هنشوف الاكس الكبيره دي واقفه لحد انهي شرطه. لو ركزنا هنلاقيها واقفه بالظبط عند 2.7 سنتيمتر. هي دي الشرطة اللي قبل الزيرو بتاع السلايدنج سكيل. وانا قلت لك قبل كده ان واحنا بنقيس بالفيرنير كاليبر احسن حاجة ان احنا نقيس بالملي، فال 2.7 سنتيمتر دول يبقوا 27 مليمتر. ما هو السنتي في 10 ملي، فلما اقول لك 2.7 سنتيمتر تبقى عارف ان هم 27 مليمتر. طيب ادي الاكس الكبيرة خلصنا منها. الاكس الصغيرة بقى نجيبها ازاي؟ ركز معايا بقى في الخطوات اللي هقولك عليها دي. علشان نجيب الاكس الصغيرة احنا هندور على اول شرطة على السلايدنج سكيل ظابطة مع الشرطة اللي فوقيها، هما الاتنين عاملين خط واحد كده مع بعض. ركز معايا كده وشوف لي اول شرطة ظابطة بالظبط مع الشرطة اللي فوقيها. لو جينا دورنا هنلاقي ان الشرطة دي هي ال7، فاروح على طول اكتب ال7. طب وبعدين الخطوة اللي بعد كده هنضرب في الفرق ما بين الديفيجنز. افتكر الديفيجنز اللي لسه قايلينها من شوية. قلت لك ان الديفيجن بتاعت الفيكسد سكيل 1 ملي والديفيجن بتاعت السلايدنج سكيل 0.9 ملي، فالفرق ما بينهم يبقى 0.1. امسك ال7 دي اضربها في 0.1 على الكالكليتر، الموضوع يطلع لنا 27.7. كده احنا قدرنا نقيس الدايمتر بتاع السفير وطلع 27.7 ملم. واخد بالك بقى معايا الفيرنير كاليبر دي دقيقة لدرجة ايه؟ دي بتقيس لي جزء من الملي، يعني عرفت ان الدايمتر بتاع السفير ده عبارة عن 27.7. اهو شايف ال 0.7 ده هي قدرت تقيسه، وهو ده اللي بيميز الفيرنير كاليبر. تعال نكمل بقى مع الميجرنج تولز ونشوف كوانتيتي تانية عايزين نقيسها. يعني مثلا لو عايز اقيس الماس، ايه التولز اللي هستخدمها؟ قلت لك ان عندنا برضو 4 تولز، ودي عبارة عن اكزامبلز، في تولز اكتر بكتير من كده بس دول كده 4 اكزامبلز. اول حاجة عندنا هو الرومان بالانس، وقلت لك ان دي حاجة قديمة قوي كانوا بيستخدموها زمان، بس طبعا الاكيوريسي بتاعتها رايحة في داهية، تيجي تقيس الكيلو تديك نص كيلو. تاني حاجة معانا هو التو بان بالانس او الميزان ابو كفتين، وده كتير مننا بيشوفه في الاسواق. فكرة الميزان ده بتعتمد على الايكوليبريم او الاتزان. بتحط الحاجة اللي انت عايز تقيس وزنها في كفة، وبتحط الناحية التانية وزن انت عارفه، ولما الكفتين يعملوا ايكوليبريم ويتزنوا مع بعض بنعرف ان الوزنين اتساووا. تالت حاجة هو الون بان بالانس او الميزان ابو كفة واحدة، وده اللي بنشوفه اكتر في المطبخ. عبارة عن كفة واحدة بحط فيها الحاجة اللي انا عايز اوزنها والبوينتر بيتحرك على الوزن بالظبط. واخر حاجه ودي اكتر حاجه بقينا بنشوفها وهو الديجيتال بالانس او الميزان الديجيتال. حط عليه الحاجه هيديك القرايه على طول. الكوانتيتي اللي معانا بعد كده هي التايم، وبرده دي خدنا عليها 4 اكزامبلز نقدر نقيس بيهم. اول حاجه معانا هي الاور جلاس، ودي كانوا بيستخدموها زمان. وتاني حاجه هي البندولم كلوك او الساعه اللي فيها بندول بيتحرك. وتالت حاجه معانا هي الستوب ووتش، ودي اللي بقدر اقيس بيها الوقت بتاع حاجه معينه حصلت في قد ايه. واخر حاجه معانا هي الديجيتال كلوك، ودي بقينا بنشوفها كتير. خلينا بقى نروح لتالت حاجة وأهم حاجة عندنا النهاردة، وهي الميجرنج يونتس أو الوحدات اللي بنقيس بيها. ابتدت الناس تتجمع وكل حبة منهم اتفقوا مع بعض إن هم يعملوا سيستم اوف يونتس. يعني إيه سيستم اوف يونتس؟ يعني يتفقوا هيقيسوا اللينس والماس والتايم بإيه، يتفقوا هيقيسوا الفاندامنتالز بإيه. فظهر عندي أكتر من سيستم، أهمهم التلاتة اللي قدامك دول. أول واحد هو الفرنش سيستم، وتاني واحد هو البريتش سيستم، وتالت واحد هو المتريك سيستم. خلينا نشوف كل واحد فيهم اقترح ايه. في الفرنش سيستم اقترحوا ان هم يقيسوا اللينس بالسنتيمتر، ويقيسوا الماس بالجرام، ويقيسوا التايم بالسكند. اما في البريتش سيستم فهم قالوا ان هم هيقيسوا اللينس بالفوت، وهيقيسوا الماس بالباوند، وهيقيسوا التايم بالسكند. اخر حاجه بقى المتريك سيستم، وده اللي احنا عارفينه شويه. اتفقوا ان هم هيقيسوا اللينس بالمتر،
وهيقيسوا الماس بالكيلوجرام، وهيقيسوا التايم بالسكند. وناخد بالنا ان التلاتة دول اتفقوا في حاجة واحدة بس، وهي التايم. التلاتة بيقيسوا التايم بالسكند. جت البلاد بقى وحبوا ان هم يعملوا تجارة بينهم وبين بعض، فلقوا ان كل شوية ناس عندهم سيستم اوف يونتس ماشيين على مزاجهم بيه. فلو حبيت مثلا اشتري منك حاجة، انت هتحسب باليونت بتاعتك وانا هحسب باليونت بتاعتي. طب هنتعامل ازاي في الموضوع ده؟ فلقوا ان الموضوع ده كده مش نافع. قال لك احنا هنلم كل الكلام ده ونرميه على جنب، وهنعمل سيستم جديد هنسميه الانترناشونال سيستم اوف يونتس. ده سيستم كل الناس هتمشي بيه، السيستم ده كل البلاد تمشي بيه. طب السيستم ده بيتكون من ايه او عملناه ازاي؟ السيستم ده بالظبط احنا عملناه ان احنا خدنا المتريك سيستم اللي احنا لسه قايلين عليه، وضفنا عليه شويه يونتس كمان. يعني خدنا الماس اللي بيتقاس بالكيلوجرام، واللينس اللي بيتقاس بالمتر، والتايم اللي بيتقاس بالسكند زي ما هم من المتريك سيستم، وضفنا عليهم 4 حاجات جداد. مين الاربع حاجات دول؟ اول حاجه ضفناها كانت الالكتريك كارنت انتنسيتي، او الكهرباء اللي ماشيه جوه السلك. يعني لو عندي سلك وماشي جوه كهرباء، هو ده الالكتريك كارنت انتنسيتي. ودي بتتقاس بالامبير، يعني تقول لي السلك ده ماشي فيه 3 امبير، ماشي فيه 4 امبير، وهكذا. تاني حاجه ضفناها هي الابسوليوت تمبريتشر او درجه الحراره، ودي بتتقاس بالكلفن. وتالت حاجة قسناها هي الاماونت اوف ماتيريال اللي بتتقاس بالمول، واتفقت معاك ان المول ده هو عبارة عن كبشة من الماتيريال. يعني هاخد كبشة من الماتيريال ليها وزن معين، اقول لك ان دي اسمها 1 مول. وبالمناسبة الكلام ده كله مش علينا، انا بس عايزك تكون فاهم الحاجات اللي اتضافت دي معناها ايه. اخر حاجة ضفناها هي اللومينس انتنسيتي او شدة الاضاءة. يعني لو جبت لك 3 لمبات زي دول، هتلاقي ان عندي لمبة مش منورة قوي، فاقول ان دي منورة ب1 كانديلا. ولمبة منورة اكتر منها شوية، فاقول لك ان هي منورة ب2 كانديلا. ولمبة منورة اكتر منهم كتير، اقول ان هي منورة ب3 كانديلا. يبقى اللومينس انتنسيتي هي شدة الاضاءة بتاعت اللمبة، والكانديلا دي هي اليونت اللي هي بتقيس بيها. جينا بعد شوية وقت ضفنا على السبعة دول 2 يونتس كمان. مين الاتنين يونتس دول او الاتنين كوانتيتيز اسف؟ اول حاجة فيهم هي الانجل ميجر، ودي بتتقاس بالراديان. دي الانجل العادية اللي احنا نعرفها. طب والحاجة اللي بعد كده ضفناها هي السوليد انجل ميجر، دي برضو انجل بس في 3D، فشكلها بيبقى شكل الكون زي ما انت شايف كده. دلوقتي الحاجات التسعة اللي قدامك دول هم دول الفاندامنتالز اللي عندنا، هي دي الكميات الأساسية، هي دي كلها. أي حاجة بره التسعة دول تقول عليها ديرايف، تقول عليها معمولة. طيب دلوقتي بقى عندنا الانترناشونال سيستم اوف يونتس، سيستم كل البلاد ماشية بيه، نقدر نعمل تجارة زي ما احنا عايزين. المفروض ما يبقاش عندنا دلوقتي أي مشكلة تانية، بس للأسف ظهرت لنا مشكلة تانية كمان. المشكلة اللي ظهرت عندنا هي إن التولز اللي بنقيس بيها الكوانتيتيز دي ساعات كتير ما بتبقاش مظبوطة. يعني تلاقي ان في بلد معينة عندها المتر اقل من المتر الحقيقي، او تلاقي بلد تانية عندها كيلوجرام اقل بشوية او اخف شوية من الكيلوجرام الحقيقي. فابتدت طبعا مع التجارة البلاد تتخانق مع بعض، وعلشان نحل المشكلة دي عملنا حاجة اسمها الستاندرد يونتس. مين هي الستاندرد يونتس؟ عبارة عن يونتس مظبوطة بالظبط، كل البلاد تقيس زيها وتعمل عندها في بلدها، فنبقى كلنا عندنا نفس اليونت بالظبط. اول حاجه عملناها هي الستاندرد ميتر. مين هو الستاندرد ميتر؟ عباره عن حته حديده طولها متر بالظبط، معموله من البلاتينم والإيريديوم الوي. وقلت لك ان احنا عملناها من البلاتينم والإيريديوم الوي دي بالظبط علشان 3 مميزات. اول حاجه ان هي ريجيد قويه جدا، مش هتتني او تتخربش او يتغير حاجه في ابعادها. وتاني حاجه ان هي انرت او كيميكالي اناكتيف، يعني ما بتتفاعلش مع حاجه حواليها، فوزنها لا هيزيد ولا هيقل. وتالت حاجة إن هي ما بتتأثرش بالسراوندينج تمبريتشر، يعني ما بتتأثرش بدرجات الحرارة. لو الدنيا حر مش هلاقيها اتمطت مني، ولو الدنيا برد مش هلاقيها كشت مني. واحتياطي جبنا الستاندرد ميتر ده وحطيناه عند الزيرو ديجري سيليزيوس، درجة حرارة زيرو، علشان نتأكد إنه لا هيطول ولا هيكش، ورحنا شلناه في باريس. تاني حاجة عملناها هي الستاندرد ماس أو الستاندرد كيلوجرام. نفس الفكرة بالظبط، جبنا سلندر وزنها كيلوجرام مظبوط، عملناها من البلاتينيوم والإيريديوم ألوي لنفس السبب اللي أنا لسه قايله لك. عملنا لها كابت ات 0 ديجري سيليزيوس، شلناها عند الزيرو ديجري سيليزيوس ورحنا شلناها في باريس. تالت حاجة عملناها هي الستاندرد تايم، وده طبعا مش هقدر اعمل حاجة في السكند، لكن اقدر اعمل حاجة اسمها السيزيوم اتوميك كلوك. مين هي السيزيوم اتوميك كلوك؟ دي عبارة عن ساعة دقيقة جدا جدا جدا، بتقيس لي الثانية مظبوط، عكس الساعة اللي في ايدك. الساعة اللي في ايدك دي ممكن تكون بتغلط، بتقيس الثانية اقل او اكتر من الثانية الحقيقية. لكن السيزيوم اتوميك كلوك ما بتغلطش، بتقيس الثانية مظبوط.
وليها شوية ابلكيشنز مهمة عندنا في المنهج، أهمهم هما التلاتة اللي قصادك دول. إن إحنا بنقدر نحدد بيها الديوريشن بتاعة الإيرث سبين، نقدر نحدد وقت لفة الأرض علشان نعرف طول اليوم قد إيه بالظبط. تاني حاجة إن إحنا نقدر نعمل بيها تشيك على الأفييشن والنافيجيشن، ودي معناها الملاحة البحرية والجوية، السفن والطيارات يعني، نقدر نحسب جواهم حاجات بتحتاج وقت دقيق جدا بنستخدم فيها السيزيوم أتوميك كلوك. واخر حاجه ان احنا بنعمل فيريفاي للجيرني سكيدول بتاعت السبيس شيبس، لو عندي حاجه طالعه الفضاء، سفينه طالعه الفضاء، بقدر احدد الوقت بتاعها باستخدام السيزيوم اتوميك كلوك. خلينا نوقف لحد هنا علشان الفيديو ما يطولش عليك، وهنكمل بقيه السمري في بارت 2. اشوفكم في الفيديو الجاي. سلام.